طابت أوقاتكم يا أخوان. عمرك تساءلت ليش السيارات صارت أضعف من السابق؟ فلو فرضنا أن قائد هذه البريوس وقع عليه حادث مروع مع شيفروليه كابريس مثلا، فغالب الظن أن ذوي فقيد البريوس سيستقبلون التعازي بعد الحادث مباشرة. لكن في الحقيقة أن صاحب الشفر في وضع أكثر خطورة. بداية لازم نعرف أن السيارة تقوم بتحويل الطاقة الكيميائية متمثلة بالوقود إلى حركة، ولك أن تتخيل بأن مقدار الطاقة في 1 لتر من البنزين تساوي 31 ميجا جول. ومع أن السيارات تستفيد من 20% فقط من الوقود والباقي يهدر على شكل حرارة، لكن لا تزال هذه 20% من 31 مليون جول كثيرة جدا يا صاحبي. وطاقة سيارة تزن 2 طن وتسير بسرعة 60 تعادل طاقة سقوط فيل من عمارة ب3 أدوار. وعند ارتطام مركبة تسير بسرعة 60 وتتوقف تماما بغضون جزء من الثانية، فإن هذه الظروف تعرض الركاب لقوة تسمى جي تصل إلى 17، يعني يتعرض الجسم لحمل 17 أضعاف وزنه. ما وصلت؟ طيب، تخيل أن أحدهم يزن 100 كيلوغرام ثم اكتسب هذا الشخص تسارع لأعلى مثلا، سيزداد وزنه صح؟ وقد يتضاعف وزن الجسم فيصبح معرض لقوة مقدارها 2 جي. وزيادة الوزن المكتسبة من تسارع عالي في وقت قصير جدا ما هو كويس لدماغ الإنسان وأعضائه المخلوقة من أنسجة رخوية. والعبارة المشهورة السرعة تقتل بسرعة غير دقيقة علميا، فالسرعة بحد ذاتها لا تقتل، بل التغير المفاجئ بالسرعة هو القاتل. وعشان تتصور مدى جنون الرقم 17، الطيار المدرب جيدا يتحمل إلى 9 أضعاف وزنه قبل أن يفقد الوعي. وهنا يجي سر ضعف السيارات. يتم تصميم مقدمة المركبة بشكل قابل للسحق حتى يأخذ الحادث وقت أطول ويسمح للعربة بامتصاص أكبر قدر من الطاقة لحماية الركاب. وأما فكرة إطالة مقدمة السيارة لحماية الركاب فإنها حتما لن تعجب المستهلكين، لكن يبدو لي أن أحدهم لا يأبه بالمظاهر.